السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم معايا فيديو جديد من وي. فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم أحدث وأجمل وأبسط الوحدات المربعة لعمل مفارش السفرة، وأتمنى يا رب إن هي تنول إعجابكم وتكون سهلة وبسيطة عليكم. ما تنسوش إذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب. هستخدم معاكم خيط صوف متوسط السمك مع ابره رقم 3.5 ملم، لكن طبعا هنقول بس ايه حاجه بسيطه كده عن الخيوط اللي بنستخدمها في مفارش السفره. بنستخدم خيوط النايلون اللي هي بتكون غزل الصياد، اللي هي بتكون منها البقر الطويل دوت النايلون. وعندنا كمان غزل المنجد. غزل الصياد بيختلف عن غزل المنجد في ان غزل المنجد بيكون خيوط قطنيه 100%، وبيكون في منه لونين بس، اللي هو اللون الابيض او الاوف وايت، وبيتباع بالكيلو، لكن مميز وجميل جدا في مفارش السفره. وعندنا كمان خيوط اليز بكل انواعها، سواء ديفا او ديفا بلس او كوتون جولد. وعندنا خيوط ناكو، وعندنا خيوط الحرير اللي هي السلسله، وعندنا كمان خيوط القطن المصريه بكل انواعها. بس ناخد بالنا ان في بعض الانواع بتبهت، وفي بعض كتير من الانواع الجيده اللي ما بتبهتش. هنقول بسم الله الرحمن الرحيم. في البدايه ببتدي اعمل دائره مكونه من 6 سلسله. بسيب مسافة من الخيط وباجي ألف الخيط حلقة على الهوا بالشكل دوت. بدخل داخل الحلقة، أسحب الخيط وأخرج منها. مش هشد الخيط دلوقتي، هسيبه. بعد كده هرتفع بسم الله 1 2 3 4 5 6. هسيب الست سلاسل واروح للحلقة اللي انا ما شدتهاش، اللي هي حلقة البداية زي ما احنا شايفينها. اسحب الخيط من تحتها ومن تحت الحلقة اللي عندي على الإبرة. في المرحلة دي بقى ببتدي أشد خيط البداية، بقفل خلاص بقى العقدة دي بالشكل ده. عمرها ما هتتفك معاكي زي ما انت شايفة، وبقت متينة جدا ومميزة، يعني بطريقة مش هتخلينا كمان ايه نيجي جنب الست سلاسل خالص، وبنكون عند السلسلة الأولى على طول لما بنيجي نشتغل، ما بيكونش فيه أي مسافة. طرف خيط البداية بجيبه معايا في ظهر السلاسل بالشكل ده وببتدي أشتغل. طيب أنا هشتغل في البداية زي ما احنا شايفين. هي وحدتنا بتكون تشبه شوية من جوه شبكة العنكبوت، وحواليها 4 زهور، 4 وردات أو 4 زهرات زي ما احنا شايفين. ولما بنيجي نشبك كل وحدة بتتشبك في الوحدة التانية في مكان الزهرة ده، وزي ما احنا شايفين من هنا ومن هنا. هرتفع، عايزة اشتغل عمود 3 سلاسل، عمود 3 سلاسل، لغاية ما بكون 8 عمود بلفة. طيب ارتفاعنا لغرزة العمود بلفة بتكون 3 سلاسل بالإضافة ل3 سلاسل مسافة، يعني في أول سطر برتفع 6 سلسلة. 1 2 3، وده هعتبره عمود بلفة. وواحد 2 3 هعتبرها المسافة بين العمود الأول والمكان اللي هروح أشتغل فيه. هشتغل داخل الدائرة عمود بلفة. ازاي بنشتغل العمود؟ بيكون عندي على الإبرة حلقة، بلف لفة واحدة لأنه عمود بلفة واحدة. بيكون معايا كده حلقتين، بنزل من تحت الدائرة، وبيكون معايا كمان خيط البداية. ألف الخيط وأسحب وأخرج. عندي على الإبرة 3 حلقات، بلف الخيط وأخرج من حلقتين، بتبقوا 2 بلف الخيط وبخرج منهم. بالشكل ده بكون خلصت العمود بلفة. كده بقى عندي عمود 3 سلاسل، عمود يعني كده عمودين من ال8 اللي احنا اتفقنا نكونه. 3 سلسلة، 1 2 3، وتاني بدخل داخل الدائرة، اشغل تالت عمود بلفة، ادخل اسحب الخيط واخرج، والف الخيط واخرج من حلقتين، والف الخيط واخرج من حلقتين. كده 3 1 2 3، العمود رقم 4. وبكمل 3 سلسلة عمود، 3 سلسلة عمود، 3 سلسلة عمود، لغاية ما بكمل 8 عمود بلفة. هكمل وارجع لكم. رجعت لكم تاني، وكده كونا 1 2 3 4 5 6 7 8. وبعد كل عمود اخدت 3 سلسلة. هروح بقى لتالت سلسلة ارتفاع اشتغلناها زي ما احنا شايفين. بسم الله 1 2، دي رقم 3 مظبوط اهي. 1 2 3 بدخل فيها وبعمل غرزة منزلقة في نفس المكان اللي انا واقفه فيه. هشتغل عمود فوق كل عمود زي ما احنا شايفينه، لكن فوق السلاسل هتبتدي السلاسل معايا تزيد. بدل ما كنت بعمل تحت 3 سلسله هعمل 5 سلسله. يعني بشتغل ارتفاع غرزه العمود اللي هي 3 سلاسل، وبعد كده بعديهم 5 سلسله. يعني كله على بعضه المجموع هيكون 8 سلسله في السطر الاول في البدايه. 1 2 3، وده بيكون العمود. 4 5 6 7 8، اللي هما الخمسة المسافة ما بين كل عمود وعمود. وهروح اشتغل فوق العمود، بسيب السلاسل واروح فوق العمود بلفة، ادخل واشغل عمود بلفة زي ما احنا شايفين. 1 2 3 4 5، هسيب السلاسل وفوق العمود بدخل اشغل عمود بلفة زي
وهكذا 5 سلسلة عمود، 5 سلسلة عمود، 5 سلسلة عمود، لغاية ما بخلص الراوند او الدايرة كلها وارجع لكم نكمل السطر الجديد مع بعض. رجعت لكم تاني، وزي ما احنا شايفين في نهاية السطر بتاعنا بروح لتالت سلسلة ارتفاع، بعد 1 2 3، برفع الحلقة الأمامية بالشكل ده واخليها هي من تحت، واخلي من فوق الحلقتين الخلفية والمطب اللي وراه على الإبرة، ألف الخيط وأخرج منه من الحلقة الموجودة عندي على الإبرة. لسه مستمرين بنشتغل عمود فوق كل عمود، لكن السلاسل بردك بعمل تزايد فوقيها، يعني بدل ما كنت بشتغل 5 سلسلة بشتغل 7 سلسلة. إذا دلوقتي هنرتفع 7 و3، يعني 10 سلسلة في بداية السطر رقم 3. 1 2 3، ودول عمود بلفة، 1 2 3 4 5 6 7. بحب طبعا ان احنا نوضح ال10 سلسلة عبارة عن ايه بالظبط، عشان نكون عارفين طبعا واحنا بنشتغل ان مش ال10 سلسلة هم كلهم الشغل بتاعي، لا، عايزين نعرف ان ال3 سلاسل الاولى هم عمود، وال7 سلاسل الباقية هم المسافة ما بين العمود الاول والعمود اللي بعده. هروح فوق العمود بشتغل عمود بلفة زيه تاني، بكرر 7 سلسلة. بسم الله، 1 2 3 4 5 6 7، وبروح اكرر فوق العمود عمود، وهكذا حتى طبعا نصل الى نهاية الراوند. بنفس الطريقة هكمل وارجع لكم، وهنشتغل بقى في المرحلة اللي جاية اخر سطر، وبيكون فيه كمان طريقة التشبيك مع بعض. رجعت لكم تاني، وزي ما احنا شايفين بعد اخر 7 سلاسل هنروح في ثالث سلسلة ارتفاع نقفل. عاوزاكم تركزوا معايا كويس، عشان طبعا اللي فات حاجة واللي جاي حاجة تانية خالص. الجزء اللي جاي هيكون اخر سطر عندنا، ان شاء الله يكون سهل وبسيط، بس هو فيه شوية بس فنيات ناخد بالنا منها كويس جدا، لان هي اللي بعتمد عليها، والاعتماد طبعا على الله وحده، بنعتمد عليها في المفرش بتاعنا النهاردة. موديل حلو جدا وجميل ومميز، بس محتاج مننا ايه؟ تركيز. بروح 1 2 تالت سلسلة ارتفاع، ببتدي اقفل فيها بغرزة منزلقة. طيب هنرتفع 3 سلسلة، وبعديهم بردك 7 سلسلة، يعني 10 سلسلة. واحنا عارفين طبعا ان اول 3 سلاسل عمود، والسبعة بيكونوا مسافة ما بين العمود والعمود التاني، المكان اللي هروح اشتغل فيه عامة، لان مش هيكون عمود. كده 1 2 3، وارجع 1 2 3 4 5 6 7. كده اشتغلنا 10 صح كده يا بنات. هرتفع بعديهم كمان 4، يعني 14 سلسلة. 1 2 3 4. هنا بقى هبتدي اشتغل زي ما احنا شايفين غرزة كلاستر عشان ابتدي اكون الوردة. هسيب 1 2 3 4، وهبتدي الف الخيط على الابرة مرتين، لاني هبتدي اشتغل غرزة الكلاستر مكونة من 4 عمود ب2 لفة. هنعتبر ال4 سلاسل دول اول عمود. هلف بقى 1 2، كده بقى معايا على الابرة كام؟ الحلقة الاساسية ولفتين بقوا 3. هسيب من تحت 1 2 3 4، وفي رقم 5 برفع. بصوا بالنسبه لي دلوقتي الحلقه الاماميه اهي، هرفعها كده واخليها من تحت، وارفع على الابره الحلقتين اللي ورا وابتدي اشتغل عليهم. هسحب الخيط وهخرج منهم، معايا على الابره 4 حلقات، هلف الخيط واخرج من حلقتين، هيتبقوا 3، هلف الخيط واخرج من حلقتين. المره دي مش هلف الخيط، انا طبعا متبقي حلقتين، الحلقه الاساسيه وحلقه العمود ده، مش هلف واخرج دلوقتي، هسيبها معايا على الابره هي والحلقه الاساسيه. انا كده كونت عمود 2، بلف تاني مرتين وهدخل تاني في نفس الفراغ، هلف الخيط واسحب واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين، ارجع تاني مرة الف الخيط واخرج من حلقتين، واخلي الحلقة الاخيرة معايا. يبقى مرتين بلف الخيط واخرج من حلقتين عشان اختم العمود بلفتين. كده بقى معايا عمود 2 3. تالت عمود بلف الخيط وادخل تاني في نفس الفراغ، اسحب الخيط واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين، الف الخيط واخرج من حلقتين. دلوقتي معايا الحلقه الاساسيه، وهي طبعا المفروض كانت تكون لوحدها، بس عشان احنا في بدايه السطر هي هتكون حلقه العمود الاول والعمود التاني والتالت والرابع. هلف الخيط بخرج من كل الحلقات الموجوده عندي اهي زي ما احنا شايفين. وفي المرحله دي هعمل ايه يا بنات بقى؟ هلف الخيط مرتين، 1 2، وهروح فين؟ شايفين العمود بلفه اللي جاي ده بعد ال7 سلاسل دول؟ هسيبه ال7 سلاسل دي وهروح فوق العمود وابتدي اشتغل غرزة كلاستر مكونة من 4 عمود ب2 لفة. كده 1، بلف الخيط واخرج من حلقتين، الف الخيط واخرج من حلقتين، وكده معايا الحلقة الأساسية مع الحلقة ايه بتاعت العمود الأول. 2 3 4.
اصبح معايا الحلقه بتاعت غرزه الكلاستر الاولى اللي هي الاساسيه على الابره، واربع حلقات بتوع غرزه الكلاستر المكونه من 4 عمود ب2 لفه، يعني 5 حلقات على الابره. هلف الخيط واخرج منهم الخمس زي ما احنا شايفين. طيب انا كده كونت 2، كونت كده دي واحده، وكونت دي لا كونا دي وكونا دي اللي هي فوق العمود على طول. طب انا محتاجه ارتفع بقى واشتغل الاتنين اللي فوق دول. هشتغلهم ازاي؟ علشان اشتغلهم لازم يكون في فراغ اشتغل فيه. هكون من المكان اللي انا واقفه فيه 4 سلسله، 1 2 3 4. هلف شغلي الناحيه التانية يا بنات، وفوق المكان اهو اللي ما بين الغرزتين او في المكان اللي في المنتصف ده اهو باين الفراغ، بدخل وبعمل غرزة منزلقة، اسحب الخيط واخرج من تحت، واخرج كمان من الحلقة اللي عندي على الابرة. في نفس المكان وانا واقفة كده في خلف الشغل برتفع 4 سلسلة، 1 2 3 4، وارجع ارجع شغلي تاني للوجه. كده انا عندي 4 سلاسل اقدر اشتغل فيهم ايه غرزتين الكلاستر الجايين، وهيكونوا هم مجتمعين معايا مع الغرزتين الكلاستر اللي اشتغلناهم قبل كده. طيب انا كده ارتفعت 4 سلاسل واعتبرتهم اول عمود من الكلاستر اللي احنا هنشتغلها. هشتغل كمان 2 معاها، هدخل بقى في ال4 سلاسل دول في المنتصف واشتغل عمودين ب2 لفه لغايه نصهم كده. 1 بلف الخيط واخرج من حلقتين، وارجع الف الخيط واخرج من حلقتين، واخلي الحلقه الاخيره. تاني عمود ب2 لفه في نفس الفراغ. اصبح كده معايا 3 حلقات، العمود الاول والتاني والتالت. هلف الخيط واخرج من التلاته مع بعض. طيب يا بنات هتقولي لي طب ما انت كده لما كملتيش الرابع هعمله سلاسل. 1 2 3 4، وهنزل اشغل في الفراغ الدائره اللي احنا بنشتغل فيه غرزه منزلقه. يبقى كده غرزه الكلاستر التالتة خلاص اتكونت. طيب غرزه الكلاستر الرابعه بنعمل ايه؟ برتفع 1 2 3 4، وفي نفس الفراغ هشتغل كام؟ هشتغل 3 عمود ب2 لفه في نفس الفراغ الدائره ال4 سلاسل اللي احنا كوناه فوق الاتنين الكلاستر القدام كده. 1 2 3 3 بس، لان احنا ايه ارتفعنا السلاسل، يبقى ده كده الاربعه معايا كونوا 1 2 3 4. هلف الخيط واخرج منهم كلهم مع بعض زي ما احنا شايفين كده. خلاص انا كونت الزهره المكونه من 4 غرزه كلاستر فوق شبكه العنكبوت او فوق الدائره الاولى. هاخد 7 سلسله، 1 2 3 4 5 6 7، والف الخيط مره واحده، لاني فوق الاعمده لما باجي اشتغل بشتغل عمود بلفه واحده. الكلاستر بس هي اللي عمود بلفتين يا بنات. طيب بصوا بقى الشكل بيكون ايه. احنا كده طبعا كونا اول زاويه عندي. هي طريقه صراحه جديده شويه بس عجبتني، وحبيت ان احنا ايه اشارككم بيها، بحيث ان طبعا ما احبش اخبي عليكم اي معلومات جديده او اي طرق جديده في الكروشيه. ارجع تاني 7 سلسله المسافه، 1 2 3 4 5 6 7. بعد طبعا ما اشتغلنا السبعة هشتغل الاربعة بقى بتوع غرزة الكلاستر اللي هي هنشتغلها في الاول. احنا طبعا بكرر نفس اللي حصل في الزهرة دي. 1 2 3 4، هلف الخيط مرتين، بسيب 1 2 3 4 وبروح للغرزة رقم 5، بشتغل على حلقتين منها بقية غرزة الكلاستر مكونة من 4 عمود ب2 لفة. يعني المفروض كمان ان انا بشتغل على السلاسل اللي اشتغلتها دي كمان 3. اشتغلنا 1 2 3، معايا 4 حلقات بلف الخيط واخرج منهم كلهم مع بعض. هروح بقى مباشرة بعد ما اشتغلت غرزة الكلاستر الأولى بشتغلها على الطاير على السلاسل يا بنات زي ما شفنا. التانية بروح اشتغلها على العمود نفسه ايه اللي احنا المفروض في الفراغ اللي جاي. بلف مرتين وادخل فوق العمود واشتغل غرزة الكلاستر مكونة من 4 عمود ب2 لف كده. 2 3 4. معانا على الابره 5 حلقات. بلف الخيط وبخرج منهم كلهم مع بعض. هبتدي ارتفع 4 سلسله، 1 2 3 4. المره دي بلف شغلي الناحيه التانية، وفوق الفراغ ده بشغل غرزه منزلقه اهو.
1 2 3 4. بلف شغل تاني للوجه، وفوق داخل بقى الدائرة دي ببتدي اكون غرزتين الكلاستر اللي جاي. الاربع سلاسل دول اللي ارتفعناهم هي بتكون اول طبعا غرزة من غرزة الكلاستر اللي جاية، بتكون على الطاير زي الغرزة دي يا بنات. الغرزة اللي على الطاير دي هي اللي بنشبك فيها في الاربع زوايا، يعني كل زاوية بشبكها في واحدة. يعني هنا الغرزة اللي هنشتغلها دلوقتي هبتدي اشبكها بقى في الوحدة المقابلة ليها عند الغرزة دي. كده اشتغلنا عمود، بلف الخيط مرتين وادخل داخل الاربع سلاسل، بكون واحد تاني في نفس الفراغ، اتنين. كده كونا 3 عمود بلفة. هلف الخيط واخرج من ال3 حلقات الموجودين عندي على الابرة، هسحب بس الخيط بالشكل ده وهاخد سلسلة واسحبه بالشكل ده شوية. هجيب بقى الوحدة اللي هبتدي اشبك فيها من الوش كده عند نفس غرزة الكلاستر من فوق، بدخل زي ما احنا شايفين واسحب الحلقة دي يا بنات من تحتها زي ما احنا شايفين. هرجع بقى ارتفع 1 2 3 4، وفي نفس الفراغ اللي ابتديت منه الاربع سلاسل بتاع الفراغ اللي في المنتصف ده بعمل غرزة منزلقة كده بالشكل ده زي ما احنا شايفين اهو. ابتدت الوحدة دي تتشبك مع الوحدة دي. شبكنا فين؟ شبكنا في غرزة الكلاستر الطايرة اللي هي زي دي او زي دي يا بنات زي ما احنا شايفين اهو. طيب هكمل، لسه محتاجين نعمل الغرزة رقم 4. 1 2 3 4 سلسلة، وهكمل بعدها 3 عمود ب2 لفة عشان نكمل غرزة الكلاستر مكونة من 4 عمود ب2 لفة. كده 1 2 3 4، بكمل ب3 عمود ب2 لفة لغاية نصه. معانا 4 حلقات، بلف الخيط واخرج منهم كلهم مرة واحدة. هاخد 7 سلسلة، 1 2 3 4 5 6 7، واروح فوق العمود بلفة اللي جاي اهو في الوحدة اللي انا بشتغل فيها. الف الخيط واشتغل ايه؟ بشتغل لفة واحدة على الابرة يا بنات لانه عمود بلفة واحدة. ادخل فوق العمود اشتغل عمود زي. طيب يا بنات احنا كده شبكنا الجزء ده. محتاجة ان في نفس المكان اللي عند العمود ده بردك اشبكه مع الوحدة اللي انا بشتغل فيها. هعمل ايه؟ من نفس المكان اللي انا واقفة فيه، ونركز كويس في الخطوة دي. انا قلت لكم ان وحدتنا النهاردة كلها افكار جديدة بس الصراحة حلوة جدا ومميزة. هلف الخيط 1 2، ومن نفس المكان اللي انا فيه هجيب بقى الوحدة اللي في الخلف فوق العمود ده اهو اللي في الوحدة التانية اللي احنا شغالينه. بشغل عمود بلفة ب2 لفة، عفوا يبقى العمود ب2 لفة زي ما احنا شايفين. بسحب الخيط واخرج من تحت الحلقة بتاعة العمود، والف الخيط واخرج من حلقتين، الف الخيط واخرج من حلقتين، الف الخيط واخرج من حلقتين. بصوا بقى ايه اللي حصل اهو. كده اتشبكت كمان منطقة الأعمدة. 7 سلسلة، 1 2 3 4 5 6 7، وهروح للمكان اللي جاي. طبعا برتفع كمان 1 2 3 4، واكون 1 2 3 4 في رقم 5. بقيت غرزة الكلاستر نكون كمان 3 عمود ب2 لفة، 1 لغاية نصه، 2 3، ومعانا 4 سلاسل البداية يبقى 4. العمود بشتغل غرزة الكلاستر التانية فوقيه كده 1، واخلي حلقته في نفس الفراغ، 2 3. أربعة كده، 1 2 3 4 بالإضافة للحلقة الأساسية يبقوا 5. ألف الخيط وأخرج منهم ال5 مع بعض. 1 2 3 4، نلف شغلنا للخلف، ندخل فوق المكان الفراغ ده أعمل غرزة منزلقة. 1 2 3 4، ألف تاني للأمام، أكون عمودين كمان في داخل بقى الفراغ بتاع ال4 سلاسل ب2 لفة لغاية نصهم. يبقى كده عندي 1 2، ده رقم 3. الف الخيط واخرج من 3 حلقات. لسه بستمر وبشبك في الوحدة دي زي ما احنا شايفين.
الحلقة اللي معايا هنا هرتفع سلسلة واحدة بس، وبسحب الخيط كده بالشكل ده. بجيب الوحدة التانية المقابلة اللي هشبك فيها، وباجي فوق غرزة الكلاستر الطايرة، بدخل تحت حرف الفي للمنتصف بالظبط اهو، واسحب بقى الحلقة اللي احنا سحبناها من الجهة التانية بالشكل ده. 1 2 3 4، وانزل اقفل بغرزة منزلقة داخل الفراغ المكون من ايه. بصوا يا بنات، طبعا بعد ما بنخلص شغلنا وبنكوي الشغل بيكون ده شكل ايه الشغل بتاعنا، زي ما احنا شايفين، زي ما احنا شايفين في منتهى الجمال والروعة. كده بكون بقى الغرزة الأخيرة. هنبتدي نكمل، برتفع بسم الله 1 2 3 4، وأكمل 3 عمود ب2 لفة كده، 1 2 3، ألف الخيط وأخرج من 4 حلقات زي ما احنا شايفين، و7 سلسلة 1 2 3 4 5 6 7، وبروح اشتغل فوق العمود بلفة، عمود بلفة زي ما احنا شايفين، وبكمل بنفس الطريقة. لو طبعا كان عندي وحدة تانية من الجهة دي كنت هشبك الوحدة، الحلقة دي كنت هسحبها مرة من الحلقة دي، وهسحبها مرة كمان من الحلقة اللي هنا، ومرة كمان من الحلقة الموجودة في المربعات الباقية. خلاص يا بنات، بكمل بقى بنفس الطريقة وارجع لكم تاني نكمل نشوف وحدتنا كلها شكلها ايه مع بعض. رجعت لكم تاني، وزي ما احنا شايفين في النهاية في ثالث سلسلة ارتفاع ارتفعتها قفلت بغرزة منزلقة. بتكون ده الشكل النهائي لوحدتنا النهاردة. وطريقة التشبيك انا عارفة طبعا ان هي طريقة شوية فيها شوية اختراعات، بس حلوة وجميلة، والوحدة سهلة وبسيطة. مفيش بس فيها فكرة غير في السطر الاخير اللي بيكون بالنسبة للوحدة الاولى هو السطر الاخير، وبالنسبة لكل الوحدات هو بيكون السطر الاخير وسطر التشبيك بردك في نفس الوقت. اتمنى ان فكرة الفيديو النهاردة تكون سهلة وبسيطة عليكم، وكمان تنول اعجابكم. وطبعا بعد ما بنخلص المفرش او الشال او اي حاجه انت حابه تعمليها من وحدتنا النهارده، بنبتدي نعمل اطار اخير. ولو حابين الاطار الاخير قولوا لي، وانا من عينيا الاتنين نشرحه مع بعض. اتمنى ان فيديو النهارده يكون سهل وبسيط عليكم وينول اعجابكم. ما تنسوش اذا عجبكم فيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب، واستنوني فيديو جديد من وي. وما تنسوش كمان تفعلوا زرار الجرس ونوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.